سهرة النجوم. بإمضاء فوزي العثماني. تسمعوا هذايا l'indicatif نتاع برنامج سهرة النجوم، ان شاء الله اللي باش يكون كل ليلة السبت من 9 حتى ل 11 على موجات اذاعة الكاف، بالطبيعة في تعويض لبرنامج مؤانسات. نعرفوا انه الصيف على الابواب، بالطبيعة فما مجموعة من التظاهرات الثقافيه، المهرجانات، ايضا مع جديد الفنانين باش تكون السهرة استضافات للفنانين التوانسة اللي باش يكونوا حاضرين معنا عبر الهاتف، واذا كان في الاستوديو ايضا ممكن بعض الفنانين يكونوا حاضرين معنا. هذايا بالنسبة للركن الاول والركن الاخر في سهره النجوم. مع هذا فما بالطبيعة رجوع لبعض التسجيلات بالنسبة للحفلات، سواء كان بالنسبة للفنانين التوانسة والا المشارقه العرب بالطبيعه. وفي ركن آخر دائما في البرنامج سهرة النجوم عودة على التظاهرات الثقافية والمهرجانات، بالطبيعة البداية باش تكون مع تقريبا فكرة على أهم التظاهرات الثقافية اللي من بينها المهرجانات في ربوع الشمال الغربي وإلا في تونس بصفة عامة. هذه فكرة بالطبيعة واضحة أو شاملة. إن شاء الله تابعونا على موجات إذاعة الكاف كل السبت من 9 حتى إلى 11 على إذاعة الكاف مع فوزي العثماني. سهرة النجوم. بإمضاء فوزي العثماني.